كفو. صدق كذي؟ شو ولا واحد بالشارع، شنو هالوادم انقرضت؟ هذا احسد، ما اعرف الا احسد. خل واحد يدور عليهم، بلكي الله يلقى واحد. بويه، باع ذولا ما عبالك صبايا، عبالك اخوان، لا يتعاركون، لها واحد يحب الثاني. بويه، لا لا لا. ايه، هسه اشتغلت. لك ها علاوي، ها علاوي، اوقف اوقف. اقول لك علاوي، ما اعطيني باسكل، اروح اشتري بيه واجي. ولي ولي، ما اعطيك اياه. ما اعطيني اياه؟ يلا روح روح. بويا، مو باسكل، صار له عمر عندك. إيه، احسن لك هسه، شوي ما يعطيني باسكله. علوش، شلونك؟ انا وش تريد؟ ها ايش بيك علوش؟ شو تريد السلام من ورا خشمك؟ يا معود، انت بس تحتي. هاي وين حاسه؟ ايش بيك علوش؟ بويا، موبايلك بيش مشتري؟ لا لا، ما تجيب. حسين، هل تدري بعلوش حاسد المنطقة؟ إيه لك ادري، حاسد المنطقة كلها. انت تدري بمحمد وعلاوي؟ كانوا هيك اصدقاء، جعلوش خربهم وخلاهم يتعاركون. لك إيه ادري، اما العلاوي بالباسكل، علوش طلب منا الباسكل وما عطاه اياه وحسده وكسره تكسر. لازم نلقى له حل ونخلص منه. اي والله حيدر، اسكت اسكت، اجي علوش. السلام عليكم شباب. هلا علوش. هاي يا ولد، ايش بيكم؟ شو وجوهكم صبرة من شفتوني؟ علوش، تريد الصديق؟ احنا نخاف منك، لا تحسدنا. اي والله، لانك علوش حاسود كارثة. شو القضية يا ولد؟ ترى مو هالدرجة انا حاسود. ايه صحيح، ذول الاصدقاء اللي خليتهم يتعاركون. إيه، وعلاوي بالباسكل اللي كسرته. يا ولد، انا شلي هذا علاوي طلبت من عند الباسكل وما اعطاني، ما حد اوقع. ذول الثنين هم تعاركوا وحدهم. هي هي، صدقناه. علوش، ليش ما تبطل هذا الحسد البيك؟ مرض؟ اي والله حسن، هذا مرض، اذا ما احسد ما اعرف. علوش، اذا هيك بيك مرض عوفنا ولا تمشي ويانا. يا ولد، والله خلينا نمشي وياكم بعد، اي واحد ما واحد. امشي ويانا، وعينا حسدتنا غير الله ما خصك منا شبكة. هاي امشي يلا. باوع رامي، انتبه عليه شلون تعلمك تكتك الطوبه، تخليها هيك على رجلك، خوش، تظل تكتك بيها. يلا ها، تكتك على كيفك، خليها، راح اعطيك اياها. لا، مو هيك، غلط. هذا لاعب نادي يدخل من اللبناني. خلنا اعلمك انا شلون تكتك. اقعد. مو هيك، اوه، اخرج للوطن. علوش، احنا مو قلنا لك بعد لا تحسين. ماشي عليها.